السلام عليكم حبابي حباباتي، سلام ولاد الحال، سلام بنات الحال، مرحبا بكم والف مرحبا. فيديو جديد على قناتي. الناس اللي التحقوا بينا مرحبا بكم. قناة وصفات الجواد وصحاب الحال، اللي هو محتوى تسليم رجال الله، عنده علاقة برجال الله، الجواد، الاولياء الله الصالحين، اي حاجة عندها علاقة بالسحر، اي حاجة روحانية. خلينا الصحاح الله يسهل عليهم يديروا اللي بغاو. وهذه قناة ديال المسكونين، ديال المراض، ديال المضروبين، ديال المعينين، ديال اللي عندهم تابعه، ديال اللي الله اللي عالم بيهم، ديال المغيرين والمغيرات. الحمد لله هذا حالنا حنا مالي كنقولها وكنعاودها على بركة الله. الناس اللي كيسولوا على الرقم ديالي راني كنثبته في اول تعليق ديما كالعادة. اليوم غتكون قراءة فريدة من نوعها. اليوم غنركز لكم لان كلشي كيطلبني، عافاك بغينا قراءة مدققه على الشريك. عرفت الشريك داير فيكم حاله، غنبدا بقراءة مدققه فقط على الشريك. والشريك حبيبتي غنديرك انت الحنطيه مع جميع انواع ديال الشريك، سواء الابيض، سواء المتزوج، سواء الحنطي، وسواء كنتي عازبه سواء كنتي متزوجة. يعني هاد القراءة مادام نتوما بغيتو على الشريك غندير لكم خاصة بالشريك. عطفوا لي غير رجال الله. نبداو بالبنت الحنطيه كالعادة. عقد النية اختي البنت الحنطيه. كندخل في الموضوع نيشان كيف ما كنقولوا، حتيتو مغزل. وراه اللي بغى الرقم ديالي عافاكم. الناس الجادة، الناس اللي باغا تفسر الاحلام ولا شي حاجة، انا نفسرها لخواتاتي في القناة، مرحبا خليوها لي نفسرها لكم. اما الواتساب راه كيجوني الرسائل بزاف، فخليو عافاكم للعمل. الحنطيه اختي عقد النية مادام علاقة مع الشريك، يعني سمحوا لي ضروري غندير الشريك هنا. العفو تسليمه رجال الله. الحنطيه اختي عقد النية، نشوفوا حسابك شنو غيقولوا فيه رجال الله. عفوا لي غاري رجال الله، العطفوا لي غاري رجال الله، يماني النوبة. الحنطيه الحنطيه عقد اختي النية، نشوفوا حسابك اشنو كاين على حساب علاقتك انت والشريك، وغنطلع الالوان كاملة. العطفوا لي غاري رجال الله، تسليمه رجال الله، تسليمه رجال الله، عطفوا لي غاري رجال الله، الحنطيه والشريك، الحنطيه والشريك، الحنطيه والشريك. العفو تسليمه رجال الله، الله العطفوا لي غاري رجال الله. الحنطيه هنا كنشوفك هنا الشريك اللي انت معاه خدامه معاك النية، انتيا مخدمه النية، مخدمه معاك النية لواحد الدرجة ما كتصورش فيه. مدايره حبيبك ومدايره خوك ومدايره صاحبك ومدايره راجلك ومدايره ولدك ومدايره عائلتك كاملة، غادا معاه بالنية الحنطيه. وهاد الشريك تسليمه رجال الله غنسالي التفريقه باش غنحسب لك دابا الالوان. تسليمه رجال الله تكمل التفريقه او التسريحه. تسليمه رجال الله وغنشوف لك اختي بالالوان. طفولي خاري رجال الله. هنا اختي الحنطيه تسليمه رجال الله كنشوف انه الشريك ديالك غدا معاه بالنية. انت حنطيه بصفة عامة كتمشي بالنية لانك شريفيه، لان اصلك زوين والمعدن ديالك زوين، ما كتبغيش تقضي حاجتك وتقلبي وجهك الحنطيه. ولكن كنشوف اختي هنايا مع الراجل الحنطي، نتيا والراجل الحنطي كنشوف انت غادا معاه بالنية، ولكن هو راه كيتراوغ نوعا ما، راه كيقول لك النص وكيخزن النص، عنده غموض. شي الا كان عنده الفلوس يوريك النص ويخزن لك النص، الا عنده شي موضوع او شي حاجة يقول لك غير تنقنيقه ويخزن، ما كيعاودش لك كلشي. مع انه كيعاود لدارهم بزاف وكيتشكى على دارهم، ودارهم هما احبابه، دارهم هما صحاباته، دارهم هما كلشي، كيعاود ليهم وكيتصار معاهم، يقول لهم الكبيرة، يقول لهم الصغيرة، يقول لهم هادي فعلت هادي، ترك كلشي. ولكن نتيا دير منك attention، نتيا راد معاك البال، نتيا مخدم معاك طاقة الحذر والانتباه، نتيا الحنطيه مخدمه النية بزاف، وهو مخدم معاك الانتباه والحذر. يعني كيقول لك حاجة ويخزن حاجة، لا كان غيدير حاجة يوريك غير تشاش الفلوس، يوريك غير النص، هكا هو الحنطي معاك. ولكن انت غادا معاه بالنية، وهاد النية غتسلكك الحنطيه. نهار ما توقفش على كلامي مع الشريك، انه نهار اللي غادي داك الدواسه ديالو كاملين اللي خازن عليك غادي يجيو تال بين يديك. الحنطيه غير صبري وتسناي، لانه كنشوف انه كلشي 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 داكشي اللي خازن عليك غادي يجي حتى لبين يديك وغتعرفيه. كيف ما قلت لك الحنطيه مازال غيجي ال dossier كامل حتى لعندك، غتعرفي اسراره وغتعرفي خباياه. النية اللي دايرة معاه غتجيبو حتى لبين يديك وتعرفي كلشي. هو غيولي مصدوم، غيقول لك منين عرفتي هادشي؟ شكون قال لك هادشي؟ ايوا قول لي الله اللي عنده رجال الله وعنده ماليه راه ما كيخافش حنيني. نقول له مازال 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 اختي غادي يحصل بداكشي اللي خازن عليك كله غتعرفيه. الحنطيه والحنطي. العفو تسليم. دابا كنشوف اختي الحنطيه مع الرجل الابيض، كاين غيره بيناتكم. الله الله يا الحنطيه، شفت كاين غيار، يعني واحد الغيار بينك وبينه كاين، ما بقاش داكشي كيف ما كان. وليتي كتحسي براسك انها ماشي حب بيناتكم، كتحسي براسك غير بحال واحد الاداء واجب وطني، وغير مرغمه نفسك على هاد الحياة. الابيض معاك الحنطيه، ما كذبش عليك، الشريك معاك متقلب مزاجي، بعض المرات كتحسي به اناني صاحب حاجته بزاف. مرة اللي كيقدر يبين لك شوية الحنان والحب والعاطفة، واغلبيه الاوقات كنشوف انه يعني كيتعامل معاك بواحد القصوحيه وبواحد القساوه. اختي ما كانش هكا في الاول، كان حنين، كان حنين بزاف وبزاف وبزاف، كان حنين وكان عاطيك نيته، وكان يعني تقولي هذا هو الرجل مولاي. ولكن دابا كنشوف انه كاين تغيير، يعني ولا اناني بزاف، ولا باغي غير راسو، وبرود، كاين برود بينك وبينه كبير كبير كبير. وانتيا حتى انتيا راكي وصلتي للحنطيه، وصلتي واحد المرحلة مع الرجل الابيض الشريك الابيض، وصلتي معاه واحد المرحلة يعني ديال صافي، تنتي غير قاضي حاجتك وغدا. تنتيا ما بقاش داك الحب وداك اللهفه رابطاك بيه وداك الغرام وداك الرومانسية اللي كانت في الاول. لا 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 لا, لا. حتى انت كتقولي مادام هو اناني وكيقضي مصالح وكيقضي وكيقضي، حتى انا نكون انانية. ولكن داك الحب وداك المودة والرحمة بيناتكم اختي راه ما بقاتش، ما نكذبش عليك نقصات، وليتي بحال عايشه مع باك ولا مع خوك، ما نكذبش عليك. الحنطيه مع الابيض كاين واحد النفور بيناتكم، نفور، كتهضروا داكشي رسمي، كلشي بيناتكم رسمي. مع ان بعض المرات كتقولي او كيفاش هاد السيد انا كان كيحماق عليا في الاول وكنت عزيزه عليه وكان كيبغيني، كيفاش هذا التغيير؟ يعني راه كاين تغيير. بالنسبة للطاقة ديال الحنطيه العفو تسليم رجال الله مع السيد الاسمر، كنشوف هنا اختي بيناتكم حب، ولكن كاين سحر، كاين سحر قوي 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 بينك وبين هذا الاسمر. هذا الاسمر اللي كنشوف اختي انه متبوع من طرف دمه ومن طرف عائلته اللي هما سبابك في السحر، سبابك في السحر هاد الناس اللي من دمه. كاين سحر، هو كيبغيك، كيبغيك وكيرتاح ليك وانت كترتاحي ليه، كاين حب بيناتكم قوي باقي حتى لحد الساعة هذا الحب. ولكن السحر اختي غتحسي بتغيير في المعاملة ديالو، ونفس الشيء انت، ولكن خاصك تعرفي انه بسبب السحر، بسبب السحر. العفو تسليم رجال الله. غنشوفوا الشريك حتى اللي منفصل معاك، حتى اشنو ناوي، حتى الطاقة ديالو، واش كاين شي ندم او لا ما مسوقش لك او لا. يعني العفو تسليم هنا طاقة الشريك طالعه بوحدها بواحد الطريقة قوية. الشريك حيت طالع ليا كاين نوع ديال الشريك الخائن. العفو تسليم رجال الله. غنشوفوا شكون اللي عندها العلاقة الثلاثية والشريك الخائن. حولي غادي ان شاء الله. الله الحنطيه الحنطيه. العفو تسليم رجال الله. استسمح حباباتي، اعتذر. شوفوا يا الحنطيه من حسابك باين. العفو تسليم. شوفوا اختي الحنطيه تسليمه رجال الله. هنا اختي الحنطيه كنشوفك اصلا هاد الشريك انت متبوعه فيه بزاف، متبوعه فيه بزاف بزاف بزاف، تتبعتي فيه الشريك، تتبعتي فيه لواحد الدرجة ما كتصورش، لدرجة انك كتقولي هادشي اللي بيني وبينه غير عين بنادم، يعني كتشكي في العين. ولكن نتيا هاد العلاقة ما سترتيهاش، هاد العلاقة فضحتيها مع الناس، بينك وبين الشريك فضحتي العلاقة ديالك، الناس عرفوا، الناس شافوا تصرفاته كيفاش كيتصرف معاك، كيفاش عزيز عليك، كيفاش انت عزيزه عليه، كيفاش كان كيتهلا فيك، كان كيعطيك الفلوس كثيرة، الكادويات، المساريه، كتخرجي انت وياه، ما خليتي فين درتي انت وياه، ما خليتو فين جلتو، ما خليتو فين مشيتو، البلايص الفنين ما خليتو ما كليتو، ولكن اختي تتبعتي فيه. شتي كتقولي هاد السيد مالنا ولينا هكا، حتى اختي انك تتبعتي فيه، متبوعه فيه. علاش دابا تبدل عليكم بزاف؟ العين ديال البنادم شدات فيك وفيك شدات في هاد العلاقة، كيف كنتو كيف وليتو. العفو تسليمه رجال الله. خصوصا خطر عليا هنا الابيض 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 مع الحنطيه، هما اللي عندهم الطاقة. كنشوف هنايا اختي العفو تسليم الشريك ديالك، الشريك خصوصا السيدة اللي كان عندك نقاش وعندك بحال الفراق، تفارقتي انت وهاد السيد اكثر من هاد 10 ايام. الحنطيه اللي كانت عندك خصام مع هذا الشريك وتناقشتي معاه وتفارقتي معاه 10 ايام هذه، راه كنشوف اختي انه كيفكر فيك بطاقة الندم، طاقة الحنين عنده، موحشك بزاف وكيفكر فيك بزاف، باغي يتلاقى معاك، باغي يهضر معاك، باغي يعتذر، عارف راسو داير الخطا. ولكن هنا الجواد كيقولوا لك ما تصغريش براسك وما تهضريش معاه انت الاولى، كيقولوا لك ان كرامتك صعيبة، الا هضرتي معاه انت الاولى كنشوف automatiquement هنا غادي يبرد، واخا بلا خدمة بلا والو. كنقولوا هنا رجال الله الحنطيه خليك بنفسك، خليك معزوزه، راكي معزوزه الحنطيه وما كترضيش وماشي حزيزيره ومديليله، لا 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 لا، انت صاحبه العز ونفسك في السما وكتقولي كرامتي هي الاولى، اللي بغى يبرك يبرك، اللي بغى يمشي يمشي. واخا تناقشتي معاه، واخا تخاصمتي معاه وهضرتي انت وياه على فراق، ولكن اختي راه باقي كيفكر ليك، راه نادم، واخا ما كاينش تواصل راه نادم وعنده طاقة، كاينه طاقة ديال الحنين وطاقة الندم، الحنين والاشتياق والندم، هاد الطاقات منه عند هو كيفكر فيهم ليك انت. واخا كتفكري فيه كتبكي كتغيري، ولكن كتقولي لا هو اللي عيط، هو اللي هضر، هو اللي يرسل، هو اللي صالحني، وهو اللي دير ليا، وهو اللي دير ليا. effectivement اختي هادشي اللي كنشوفو غادي يكون، غادي يهضر، غادي يشد في خاطرو تاعيا، وغادي يشد في راسو تاعيا، وغيكابر تاعيا، ومازال يعيط لك الحنطيه، الحنطيه اللي كان عندك مع الشريك يعني فراق وخصام، يعني ما كيتجاوزش 10 ايام، راه كاين رجوع وكاين ندم وكاين حنين وكيفكر فيك بزاف. اما الحنطيه اللي كنشوف كان عندها فراق اكثر من شهر، حسبي معايا اختي الوقات، كان عندك فراق وتناقشتي انت وياه اكثر من شهر هذا ياك، كنشوف اختي انه عنده طاقة ديال علاقة ثلاثية، كاينه اختي وحده في طريقه متعرف على وحده جديدة يعني nouvelle relation، ولكن راه اختي ما ناسيكش، باقي كيفكر فيك. يعني بحال هاد السيدة اللي كنشوف ان كاينه علاقة ثلاثية وتعرف عليها وكيتلاقى بها وكيخرج معاها وكلشي، كانه غير كينسي، باغي غير ينساك، ولكن رغم ذلك اختي ما ناسيكش، رغم ذلك يفكر فيك، كيفكر البيت فراشك، وغادي يبدا يعيط بنمره اخرى او لا يعني بنمره رقم يعني مجهول باش غير يسمع صوتك. وكنشوفك اختي هنايا غتعرفي انه دار شي علاقة مع وحده اخرى وغتشعل فيك العافية لدرجة غتنوي خدمة عند فقيه اولا كتبه عند شوافه ولا شماع ولا شي حاجة غتنوي تخدميها، وهذا الشيء اللي غتخدميه غادي يشد فيه بالخير وبالتيسير، لانه غيرك وانت ماشي ديال الغيار وانت ديال الكبيرة، وانت كتمشي ديما بالنية. من اول حسابك قلت لك الحنطيه كتمشي مع الراجل بالنية، شتي كتقولي انا نتزوج بالواحد عنده غير صندالة الميكا وغير بيت غير براكه ونبدا معاه بالسلام عليكم وبالصفا والنية، نيتك زوينة، ولكن اختي زهرك غير في اللي كيهرسك الحنطيه، زهرك غير في اللي كيمرضك وكيف كيبكيك. عاطفيا هاد الايام كنشوف حظك متوسط، ماشي هابط الارض وماشي ما كاينش، يعني باش نكونوا واقعيين، وماشي كثير، حظك متوسط، يعني الشريك كاين تفكير فيك، ولكن في نفس الوقت برود، في نفس الوقت كاين نفور، في نفس الوقت ها هو محلك ومشتاق لك، يعني ما كاينش واحد التوازن 100% عاطفيا هاد الايام. هادشي علاش كنشوفك مغبونه مقلقة، عندك طاقة كتقولي انا ما عنديش الزهر، كتلومي نفسك، كتقولي ممكن عندي حظوظ في النواحي اخرى ماديا، ممكن عندي حظوظ في الدراسة، ممكن عندي حظوظ في الجمال، ممكن، ولكن كتقولي هاد المدة بالضبط اللي انا كندير لك القراءة كتقولي علاش عاطفيا ما عنديش الزهر، علاش عاطفيا ما طلعش ليا الحظ زوين، علاش عاطفيا داك الرومانسية والحب اللي بغيتيها الحنطيه ما لقيتيهاش. والحنطيه اللي غيرني في هذه القراءة انك انت حنينه، انك انت رومانسية عاطفية، يقدر الواحد غير يعني غير ورد، غير حاجة زوينة رمزية كتفرحك، غير شي واحد لا طبطب غير على كتابك وقال لك كلمة زوينة وقال لك صباح الخير حبيبتي، يعني كترتاحي وكتبغي، فانت رومانسية حنينه بزاف. ولكن اختي ما لقيتيش اللي يحنفك داك 100%، والو، مكملة بالصبر ومكمله من عندك اختي اللي كاينه. نقول لك في هذا الحساب نهار غندير لك قراءة وغيطلع لي حسابك زهرك واو طالع عاطفيا راه غنقولها لك، ولكن طاقتك وصلاني الحنطيه 50% فقط اللي كنشوف هنايا عندك نوعا ما، يعني كتلومي زهرك من ناحية العاطفة. الله العطفه ولي غارة يا رجال الله، العطفه ولي غارة يا رجال الله. كانت هذه اختي قراءتك الحنطيه مع الشريك. الشريك غير الحاجة الوحيدة اللي انا اكد لك عليها، الشريك اللي فارق معاك اختي عنده طاقة الندم، باقي غادي يرجع. شي الشريك اللي بينك وبينه فراق سواء لشهر سواء ل10 ايام، بجوجهم باقي. حتى السيد اللي كنشوفو دار هاد العلاقة الاخرى راه غير كينسي وما غينساكش وغيرجع لك. ها انت اختي راه باقي طاقة ديال الرجوع، راه باقي طاقة الرجوع. لانه غيندم. غير نتيا كنقولوا لك ونعاودوا نقولوا لك، الا عيطتي السيدة اللي عندها خصام وعندها فراق مع الشريك ديالها، وياك تعيطي ليه وياك تدصريه، لان برجو الا عيطتي ليه عاد هو كيبرد وعاد ما كيطلع للسما. واش فهمتيني؟ فاحسن حاجة ما تبرديش، خليه بهذا الشوق. شوفي الشوق تبارك الله طالع ليا، وخليه بهذا الحنين اللي فيه حتى يطيب على خاطرو، وغادي يعيط لك، وغادي ها هو اختي طايح بين حجرك، وغادي يجي بين يديك بالخير وبالتيسير. العطفوا لي خير يا رجال الله. كان هذا حسابك الحنطيه خاصة فقط مع الشريك. العفو تسليم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالك، كنتمنى يعني تخلي لي اكيد تعليق كيفاش جاتك القراءة، وتخلي لي الموضوع. راكي شتي دابا الحنطيه اكثر تعليق جوني مع الحنطيات، قراءة مع الشريك، قراءة مع الشريك. ها انا حبيبتي قراءة مع الشريك، ما تكوني لي غير على خاطرك، واخا الخدمة واخا ضيق الوقت كنحاول نلقى لك هاد 15 دقيقة باش نكون خفيفة على قلبكم، ما كنبغيش نطول عليكم بزاف، فيديو طويل ممل 20 40 دقيقة ساعة، لا لا لا، الانسان اللي فيه يكفيه. انا عارفه ومتفهمه، كنحماق عليكم، كنموت عليكم، مني لكم اجمل تحية حب واحترام وتقدير الاغلى واوفى واحلى متتبعين ومتتبعاتي، والى فيديو اخر ان شاء الله. كنموت عليكم. الله العفو والتسليم رجال الله. اطفالي غارة، اطفالي غارة يا رجال الله.